انا اسف، خلاص. تعال تعال، ولد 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 ولد. دقيقة، وخر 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 وخر، خلاص، وخر وخر، ولد ولد، انت وياه وخر، خلاص. مبروك يا بيبي. السلام عليكم، كيف حالكم يا جماعة؟ ان شاء الله طيبين. يا جماعة، مثل ما انتم شايفين، جايب انا هدايا للعيال. راح اسوي لهم مسابقة بسيطة وبنشوف اذا جابوا خطأ ما راح اعطيهم. بكون كذا شخص شوي جدي، بس بعدين طبعا راح اعطي كل واحد واحد، ويلا نشوف ردة فعلهم. اوه والله بغى يطيح يا عيال، بغى يطيح. أوه، وش معي؟ وقف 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 وقف، ارجع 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 ورا، ارجع ورا بسرعة، ارجع ورا، ارجع ورا، يلا ارجع ورا، ارجع. هذا وش فيه تحطني؟ يلا ارجع. شوفوا شوفوا، دقيقة، الحين هذه الايبادات صح؟ okay، نبي نلعب لعبة حجر ورقة مقص، okay؟ اللي يفوز علي ياخذ ايباد. بشوف، طب بشوف بشوف. ها، ايباد صغير. وانا بشوف، انا بشوف. ايباد صغير. في ايباد. لا امشي. رجعوني، يلا كل واحد يرجع، يلا. الاخضر. إيه. باخذ انا رجع. حقي الاخضر. لا، الاخضر حق اولاد، ال pink حق البنات. طيب يلا، حجر ورقة مقص، مين يبدا معي اول؟ انا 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 انا. لا، شجرة نملة. لا ترى عكس، نملة. اطلع برا، شجرة. اطلع برا. الأخير قبل الأخير، نملة. فازت توتو الأولى. يلا حجر رقم قص، إذا فزتي علي تاخذين ايباد. okay، حجر. حجر رقم قص. خسرت توتو، رضع عليه الايباد، خلاص توتو. توتو. خلاص خليه هنا، خليه. لا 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 توتو خسرتي، خلينا نشوف الحين. مقلب ترى توتو. ما في مقلب. يلا. لا. راح العب مرة جديدة. يلا. الماس الماس. ارجعي ارجعي، حطيه. حسب مقلب، okay. مرة جديدة، يلا. okay. اثنين لمار. راح العب مرة جديدة. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. فازت لمار، يلا مبروك، خذي ال pink. خذي يا لولي. مبروك، فازت بالايباد، مبروك. انس معي انا حجر ورقة مقص، اذا فزت ها يلا باخذ ايباد. انا بعد ما. يلا يلا، حجر ورقة مقص. خسر انس، خلاص باع عليها ايباد. هذا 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 هذا. يلا. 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 متحمس أنت. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة. لا دقيقة دقيقة، غشاش. لا لا لا. غشاش أنت. غشاش. قدام. تعادلنا. رجع الايباد، رجع. خلاص مبروك عليكم الايبادات يا. دقيقة، وخر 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 وخر، خلاص، وخر وخر، ولد ولد، انت وياه وخر، خلاص مبروك يا بيبي. ايواني ايواني ايواني. وخر وخر، خلاص انتم خسرتم. لا لا والله، لا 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 لا. لا لا، ايوه شوفوا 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 الايباد، خليك. شوفوا الايباد، اوه حركات. توتو انت خسرتي صح؟ لا انا فزت. خلاص اخر مرة. يلا يلا، okay okay okay، افتحي اللولو خلينا نشوف. oh my God. وخر وخر انت، وخر بيسرق هذا، وخر. يا سلام. الله، هنا الشاحن، هنا الشاحن، هنا الراس، حط على هذا، هنا حركات ما شاء الله. هذا الشاش، الشاش. شوف شوفوا، ها الشاش. انت وش دخلت؟ بابا هذا الشاش. لا لا لا، تفكينا تفكينا كذا، ركبه ماما تركبه تزبطه، لا تخربينه. انا حقي. اعرف. توتو رجاء هاتها. طب الغق والله، والله ما افتح، والله والله. ما بلك، ما في سنتي، ما في تصير حاطك اياه. لا ما شاء الله، بعد التصوير راح تعطيني. هاتي هاتي انت. شوف يو انس، ترى اذا اخذت الايباد هذا ازعل عليك، لانه مو بلك، انا قلت لك تحدى حجر ورقة مقص. طب خلاص ثاني مرة. يلا ثاني مرة، فزت تاخذه منك وما okay، خلاص. okay. يلا حجر ورقة مقص. ها، فازت خذ. توتو، مبروك يا توتو، مبروك يا توتو الايباد. هي. كفو يا توتو، فازت بالايباد. هي. مين هذا اول واحد؟ فاز اول واحد انت، هذا الثاني. يلا انت وش تسوي انت؟ يلا. يلا يلا، حجر ورقة مقص. خسر انس، خلاص. تعال تعال، ولد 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 ولد. حرامي ها؟ رجع الايباد، هات الايباد، خلاص يا اخوي، خلاص خلاص خلاص. بابا افتح لي. شلون افتح لك انت؟ اصبر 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 اصبر. هاته. كيف؟ لا لا لا. شوف يا انس، شوف يا انس، شوف يا انس، شوف انس، انس، شوف شوف شوف، بقول لك حاجة. شوف انت اخذته ما فزت علي صح ولا لا؟ صح، بس هذا حقي. خلاص ضاع عليك. لا ما حقك، كان حقك هو، بس فزت عليك انا واخذته. يلا يلا، انت حد انا ويويو. تعال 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 بسرعة. يلا يويو، حاجة ورقم قص. لا لا، ما لي دخل، ما لي دخل. شو مالك دخل؟ يلا حجر ورقم قص ولا اخذه؟ يلا حجر ورقم قص، يلا حجر ورقم قص، يلا. عشان طيب تاخذ حق انس، تاخذ حق انس تعطيه. وش قاعد تسوي يا ولد؟ حقي ازرق. يلا حجر ورقم قص. لا لا، ما لي دخل. يا انس يلا حجر ورقم قص. لا ما لي دخل. لا حبيبي انت هذا ما ماما فزت. اللي لا، ما شالت فزت. لي. ما فزت، ما فزت. وش ماما؟ بابا اللي شرالك. ما فزت. لا، بابا، ما فزت. بابا. يلا اخر مرة، حجر ورقة مقص. يلا حجر ورقة مقص. فزت فزت انا. يا حرامي. كفو، لازم تشحن يا اخوي والله. وشو؟ شغبيط. وشو شغميط؟ يا حبيبي ركبه زين يا حبيبي، انت متعب والله متعب. وشو؟ وسخها، شوف وسخ الدنيا، وسخ الشاشة. احسن احسن. الا وسخت انت. الا توتو ما شاء الله عليها نظيفة، وهذا والله بعد وسخها. تشوفونه؟ وش ذا؟ هذا stand تحطه وتتفرج. شوف في كاميرا وحركات. ايه في كاميرا. ايه في كاميرا، بس بعدين اسوي له شو اسمه على طول. انت تسوي لي شيء. نسوي لكم شو اسمه Roblox. Roblox. ايوه ويوتيوب وناسه. ترى ما تقدرون تحملون Roblox. الا تقدرين. والله ما يقدرون. والله ليش؟ ماما علشان Roblox فيه العاب. عادي تقدرين. اي بس فيه العاب. لان تلعبين اونلاين ما له دخل. الا والله ماما قالت لي ما هذا بس فيه الاصوات والصور وتقدرين تحملين اي لعبه الا Roblox. لا نشوف نجرب، نروح نجرب يا جماعة نشوف. هذا للحين يا جماعة ولد انت تاكل انت كرتون. عشان صرت تعب. عشان لون يعني انت عشان تاخذين شو اسمه عرض. إيه؟ تعطينها تبيعينها. ايه كفو والله توتو. بابا علمكم لولا بابا. شوفوا اللي يضيع شاحنة ما لي دخل. لا ما لي دخل والله العظيم ما لي دخل. اي واحد يضيع شاحنة. ترى على فكرة ما يتشبك، شفت السلك الابيض والراس الابيض ما يتشبك مع هذا. ايوه راح يخرب. ايه صح، اي واحد يخرب شاحنة على طول هذا بيكسره. شاحن يويو هنا، هذا وين ركبه؟ حاول انت هنا في فيش يا اخوي ركبه. لا يا اخي يا حار كذا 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 ما يركب ما يركب صغير. وخر وخر ما ركبه زين. اصبر اصبر. ايوه وخر وخر، خلينا نشوف نركب هذا كذا. يلا كفو وخر وخر وخر. الحين هو يشحن ولا لا؟ خلينا نشوف خلينا نشوف. يبي له شاش. كسره يويو. لا الا كسره. لا خرب. الا خرب. لا يا شباب ما خرب. شوف ما اشتغل والله. ها جديد. انت اللي وسخته. انت اصبر اصبر خلينا نشوف الشاحن. ايوه طيب يعني معقولة فيش خربان؟ اصبر والله شكله يتحرك الفيش. ايوه اصبر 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 خلينا نشوف. ها الفيش خربان يعني في شيء خربان. وش اسوي لك؟ انا اسف يا يويو. طيب جت لي فكرة، ايش رايك بعد بكره تروح تجيب شاحن؟ ما في شاحن عندك، شاحن اخر شاحنة. ايه خربان حقك معلش، حظك. ما لي دخل صح؟ انا لي دخل، انا لي دخل. طبعا الحين في بطارية. ها ها ناخذ حق انس ونعطيه هذا، ايش رايك؟ لا هلا عشان خسران. لا شوف يا انس هذا حق يويو. لا okay لا يا حبيبي لا لا نمزح نمزح. لا يويو يويو اعلمكم احنا يا يويو خليه يشتغل، امزح عليك والله. احنا خليه يشتغل. ها شوف اصبر الحين يشتغل. شوفوا شوفوا يا جماعة نمزح عليه من اليوم حنا. ولد يشتغل صدق. اصبر اصبر يا جماعة اصبر.